أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي إنك أنت التواب الرحيم.